ما نكذبش عليك السي الراضي، انا ما عرفت، جاب لي الله راسي بحال الا تعطلت شي شوية في هذا الموضوع هذا، ولكن كلام وعندي في قلبي وباغي نصارحك به. انت ماشي براني، ها انت دابا راه من العائلة، قول اش بغيتي تقول. السي الراضي راه غنتوكل على الله وغادي نصارحك. الحاج الراضي انا ما نكذبش عليك، انا راجل معقول وديال الله، راني جاي طالب وراغب في يد بنتك كاميليا. كيفاش؟ كيف كتسمع السي الراضي؟ دابا انت باغي تزوج بنتي؟ فين كاين المشكل السي الراضي؟ واش تسطيتي ولا شنو؟ عا قويله كتعرض عليك المراة الخطوبة ديالها. شوف السي اسلام، انا ما عندي بنت للزواج. ما قلتي عيب السي الراضي. غادي نمشي نرتاح شوية. لا غير قبل ما تمشي السي الراضي ترتاح في بيتك، دور هضرتي في دماغك شي شوية اصاحبي. راه مصلحة كاميليا كاينه معايا انا، ماشي مع شي حد اخر. الهضرة سالات السي اسلام. لا السي الراضي انا ما متفقش معاك، الهضرة بيني وبينك مازال مطولة. هارو كان انت ما تزبش، انا راجع عندي لك واحد الامانة نصيفطها لك دابا، وعدك خضر فيها عويناتك وتفكرني، والهضره بيني وبينك راه مازال مطولة.